أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على عجرمي ريفيوز. إذا أول مرة بتشوفني أنا محمود العجرمي، يا 100 مليون أهلا وسهلا فيك في القناة. اشترك في القناة وفعل زر التنبيهات حتى توصلك كل فيديوهاتنا الجديدة أولا بأول، وما تنسى تتابعني على مواقع التواصل الاجتماعي، أو إذا حابب تشوف محتوى مختلف في مجموعة من القنوات اللي ممكن أنت تتابعها. أما بالنسبة لفيديو اليوم رح نحكي عن جهاز هو اسمه شاومي ريدمي 10. لا ريدمي نوت ولا بوكو ولا اي اشي، بس شاومي، هو من شاومي، اسمه ريدمي 10 او حتى مرات بيقولوا له شاومي 10. فهذا الجهاز جاي بتسمية جديدة، هو مش ينتمي الى فئة جديدة، لكن هو بيمثل سياسة شاومي الجديدة في تغيير سلسلتها او تغيير اسماء السلاسل تبعتها. فيا ترى شو قصة هذا الموبايل، وبعدين شو قصة شاومي، شو مالها؟ هذا اللي رح نحكي عنه بفيديو اليوم، فبدون اي تأخير خلونا نبلش. بالبداية خلونا نتعرف على مواصفات هذا الجهاز، وبعدين نحكي على موضوع التغييرات الخاصة في الاسم السلاسل. أول شيء لما نيجي نطلع على الموبايل راح نلاقي إنه شكل الجهاز من الأمام تقريبا مش مختلف أبدا عن سلسلة اللي هي ريدمي نوت 10، تقريبا نفس الاشي. لكن لما نطلع على الكاميرات الأربعة الخلفية راح نلاقي إنه في تصميم شوية جديد ومختلف عن التصاميم اللي احنا شفناها قبل. يعني هو نفس الفريم والإطار لكن في شوية تغيير، وطبعا في ثلاث ألوان مختلفة متموجة، إشي أبيض على بيج، إشي على أسود، وإشي على لون يعني زي ما أيام ألوان هواوي القديمة اللي هو اللون المتدرج من الأزرق للأبيض. لما نيجي ندخل على تفاصيل الشاشة تبعت هذا الجهاز راح نلاقي عندنا شاشة بحجم 6.5 انش من نوع LCD، وبتدعم خاصية 90 هرتز او معدل تحديث 90 هرتز، وبتيجي بمعدل بتيجي بأبعاد 1080 ب 2400، يعني هي بدقة فول اتش دي بلس، وبتيجي بنسبة 20 إلى 9 مع عدد بكسلات مرتفع هو 405 بكسل لكل انش، وهي الشاشة محمية بطبقة الزجاج جوريلا جلاس 3. هذا الجهاز حيجي مع اندرويد 11 مع واجهة MIUI 12.5، وحيجي مع معالج ميديا تك هيليو جي 88 بمعمارية 12 نانومتر، 8 أنوية نواتين بتردد 2.0 جيجا هرتز، و6 أنوية بتردد 1.8 جيجا هرتز مع معالج الرسوميات المالي جي 52 MC2. هذا الجهاز حيجي مع 4 أو 6 فقط جيجا بايت رام، وحيجي مع 64 أو 128 جيجا بايت سعة تخزين داخلية من نوع eMMC 5.1. بالنسبة للكاميرات عندي مجموعة كاميرات على الخلف، 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة f 1.8 كاميرا رئيسية، 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة f 2.2 للالترا وايد، وكاميرتين ماكرو ودبث مالهم لازمة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة f 2.4. بالنسبة للكاميرا الأمامية حتكون 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة f 2.0، وحيجي هذا الجهاز مع سماعات ستيريو، وحيجي مع منفذ السماعات 3.5 ملم، وحيجي مع بصمة على يمين الجهاز. هذا الجهاز حيجي مع شاحن 15 حيجي مع بطارية 5000 ملي أمبير مع شاحن 18 واط، وبدعم شحن عكسي. هذا الاشي الغريب، طبعا الشحن العكسي هون مش لاسلكي، لا انك تقدر تستخدم الجهاز كباور بانك بقدرة 9 واط. بعد ما حكينا عن مواصفات هذا الجهاز هلا صار وقت الجد. هلا هذا الجهاز ليش نزلته شاومي؟ نزلته اول شغله بس مشان تحكي لك او تبلش تعودك انه في تسميه جديده حتلاقيها ريدمي 10، لا حتقول لك مي 11 لايت ولا بوكو ولا كذا، وحتى كلمه ريدمي مش حتلاقيها موجود، حتلاقيه هو الشاومي 10. بصراحة أنا مش فاهم شو الفكرة، ولا عارف بالضبط إيش السلسلة اللي حيخلوها للأمانة، لأنه كل أخبار بتحكي حيخلوا سلسلة مي، إشي بيخلوا سلسلة بوكو، إشي بيجي بقولك على الريدمي. بالنسبة لي ما كان في أي مشكلة أساسا في موضوع التسمية، لأنه التسمية خلص تعودنا. مثلا سامسونج في عندها A، في عندها S، في عندها الام، في عندها الفليب، في عندها كذا، فكل شركة عادي بتغير وبتنوع، إلا شركة أبل اللي هي عندها آيفون كذا فكذا فكذا فكذا. خلص يعني السوق صار متعارف عليه، فلما تيجي تغير بالاسم وانت رقم اثنين هلا حالي او رقم واحد تقريبا قربت توصل، فيعني مش مفهوم الامر اللي وراء هذا الموضوع. يعني أين الذكاء في الموضوع هذا؟ أما لما نيجي نحكي عن مواصفات هذا الجهاز، هذا الجهاز بيجي المفروض بسعر أقل من جهاز الريدمي نوت 10، وللأمانة أنا بحكي لك من الآخر الريدمي نوت 10 أفضل من هذا الجهاز بكتير. أحكي لك ليش. أول شغلة كتصميم أوكي الجهاز شوي مختلف، لكن هذا لا يعني إنه تصميم جهاز الريدمي نوت 10 إنه سيء، بالعكس حلو كتير. ضيف على ذلك انه الشاشه على الريدمي نوت 10 سوبر اموليد وبسطوع هائل لغايه 1100 نتس، بينما هون عندك شاشه ال سي دي اوكي فيها 90 هرتز، لكن انت ضاعفت لي الشاشه صارت ال سي دي. ال سي دي مشكلتها انه سطوع اقل وزوايا رؤيه سيئه، وبنفس الوقت الالوان بتكون شوي باهته. لما نيجي ندخل على التفاصيل الثانيه، في عندي نفس الاندرويد 11 مع الواجهه نفسها، لكن المعالج اللي موجود على الريدمي نوت 10
اعلى شوي. اما على الريدمي العادي اللي هو الريدمي 10 معالج شويه يعني معالجات ميديا تك مش قويه كتير. طيب لما ندخل على الرامات والاستورج تقريبا خلينا نحكي نفس الشيء، 4 مع 128 جيجا بايت سعه تخزين داخليه، فالرام والاستورج نفس الشيء. لكن لما نيجي ندخل على الكاميرات في اعاده هيك برمجه للكاميرات لكنه بصراحه مش مفهوم. في 48 مع 8 و2 ميجا بكسل كاميرتين على الريدمي نوت 10. هون عندي يعني 50 ميجا بكسل مع 8 الترا وايد، اوكي مقبول. لكن لما تيجي تحكي لي انه انا عندي 8 ميجا بكسل كاميرا سيلفي، باجي بقول لك صب، هذا الميزه ما عادت موجودة، فما في داعي تحطه في هذا الجهاز. لكن كون سعر هذا الجهاز منخفض فمعناته هو للأداء المنخفض للأمانة. ولكن لا تفكر إنه هذا الموبايل ما حدا حيشتريه، لا، في كتير ناس حتشتريه لأنه شكله حلو ومواصفاته مقبولة بالنسبة لكتير من الناس وتلبي احتياج كتير من الناس. ترى للعلم يعني في ناس بيشتري الموبايل صدقني ولا مرة بياخد فيها صورة سيلفي، فهذا شيء عادي. الشيء اللي بدي أحكي لك إياه بعدين، طبعا المشكله انه الريدمي نوت 10 عليه 13 ميجا بكسل، فيعني في شويه اختلاف حلو. هلا لما نيجي ندخل على سماعات ستيريو موجوده على الجهازين، في عندك سماعات عفوا منفذ السماعات 3.5 ملم موجود، بصمتين الجهاز على اليمين. انا بقارن ما بين الريدمي نوت 10 عشان تعرفوا هو هذا الجهاز لوين جاي. هلا نقطه ضعف بهذا الجهاز انه اوكي 5000 ملي امبير بس بطاريه، عفوا الشاحن 18 واط، اللي هو حياخد زياده على الاقل نصف المده يلي بيشحنها. يعني انت بتحكي نصف السرعه او نصف سرعه الشحن الموجوده على الريدمي نوت 10. هناك 33 واط، هون 18 واط. بالنسبه لي هذا الفرق لا يعيب الجهاز، يعني لا ما بيجي بقول لك انه والله الجهاز زباله، لا، هو جهاز جيد مش سيء. هو ارخص من الريدمي نوت 10 بحدود ال 20 يورو 25 يورو، لكن ما زال جهاز جيد. يعني اذا بدي اشبه لك اياه، اذا بتعرف اجهزه هواوي زي جهاز الواي 9 2019، جهاز مقبول منيح، أداؤه مقبول للغاية، يعني حيأدي هذا الغرض. فهذا الجهاز جاي يعمل هذا الإشي، يقدم شاشة مقبولة، يقدم فيها 90 ميزة 90 هرتز مع تصميم حلو، مع معالج مقبول، واجهة شاومي، مع كاميرات برضو هيك خلطة كتير مقبولة، وبسعر مقبول إلى حد كبير اللي هو تقريبا بحدود ال $200 إذا مش أقل. ريدمي نوت 10 عندنا فيه أعلى شوي من ال $200. فبالنسبة لي مش شايف إنه هذا الموبايل سيء، شايفه اوكي ضمن هاي الفئة. لكن لما الواحد بده يشتري من هاي الفئة، لا والله بيزود ال $30 زيادة وبيجي على حاله وبيشتري الريدمي نوت 10، بكون افضل بكتير. او ممكن يشتري خيارات تانية زي ال A22 او ال A21s، او على حسب ايش الميزانية ممكن حتى يشتري A12 وما يكون عنده اي مشكلة. لكن ضمن هاي الفئة السعرية الجهاز ما زال مقبول الى حد ما ضمن الفئة السعرية تبعته. بالنسبة لموضوع تغيير شاومي للفكرة تبعتها، أنا ضده تماما للأمانة. الناس تعودت أنه فئة المي هي فئة الرائدة زي فئة الأس عند سامسونج، فئة الريدمي نوت هي الفئة الوسط زي كيف بنجي نحكي على سلسلة الA. وعندك سلسلة البوكو هي نفس سلسلة الام. سلسلة البوكو بتركز على الأداء الممتاز مع البطارية الممتازة وشاشة كبيرة. الكاميرات بتكون أي كلام، والسوفت وير بصراحة مش كتير مركز عليه بكون فيه. لكن هناك هداك الموبايل اللي بده إياه الواحد يكبس على اللعبة ويضله عايش جوا اللعبة، ولا فارق معاه أي شيء من برا، بحط خلفية معينة وخلص، شو ما كانت التطبيقات بدبر حاله. شاومي عملت هاي المعادلة ما بين كل حدا، اللي بده مي بده هيك جهاز غير شكل، اللي بده ريدمي نوت برضه كمان ماخذ وسط، ماخذ من هون وماخذ من هون، واللي بده أداء مش فارقة معه شكل الجهاز بروح على البوكو. فدائما في قاعدة أجنبية بتقول don't fix what is not broken، يعني لا تصلح إشي مش خربان. هذا اللي عملته شاومي بالضبط. الله يهديكم يا شاومي، الأولى إنكم تروحوا تصلحوا الواجهة تبعتكم بدل ما تقعدوا تعملوا لنا عجقة هلا في الأسماء ونقعد عاد نحكي شاومي 11 وشاومي 12 و13 و14. خلاص عاد بكفي. يا ريتني أنا أكون رئيسكم والله كان غير زبط أمور الشركة كلياتها. كان أول إشي بلشت فيه رحت على سامسونج وجبت كل المهندسين تبعين البرمجة وخليتهم يصلحوا لي الواجهة العجيبة تبعت شاومي. هذا كان كل شيء بالنسبة لفيديو اليوم. شكرا كثير لكم على المتابعة، بشوفكم إن شاء الله فيديو قادم. في أمان الله.